السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نبداو الكور ديال لا فيسكاليتي ديال لوا فينانس 2020. بالنسبه للكور ديال لا فيسكاليتي سي با لا بروميير فوا اننا نديرو في لاشين حنا معاك، يعني كاين الكور ديال لا فيسكاليتي بالنسبه للوا فينانس 2018 ديسپونيبل في لاشين، غتلقى اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. و في 2019 درنا غير دي زيكزارسيس ديال لوا فينانس ديال 2019، وهذا العام ان شاء الله غادي نديرو الكور دو فيسكاليتي ديال لوا فينانس ديال 2020. علاش كل عام كنديرو هاد الكور ولا كنديرو لا ميزاجور ديال هاد الكور؟ حيت كل عام كيكونوا دي موديفيكاسيون في لا لوا دو فينانس اللي هو كيكونوا مجموعين في الكود جينيرال دي زامبو، غادي يكون له ريفيرونس برينسيبال بالنسبه لهاد لي كور ان شاء الله ديال لا فيسكاليتي. كما قلت لكم ان شاء الله هاد الكور غادي تقسم على بزاف ديال الاجزاء باش نقدروا نفهموا هاد لا فيسكاليتي. يعني باش اننا نقدروا نفهموا هاد الكور غادي نقسموا ل4 بارتي. Première partie, Inch'Allah, nous faire l'impôt sur les sociétés, les lois, l'IS. Au principe, la deuxième point, on fait Inch'Allah l'impôt sur le revenu, les lois, l'IR. Ou la troisième impôt, Inch'Allah, les lois, la taxe sur la valeur ajoutée, la TVA. Et dernièrement, les autres impôts et taxes. Comme déjà, le référence principale, des informations, le code général des impôts اللي دار اول مره في 2007. يعني 2007 اول مره داروا لو regroupement ديال لي زانفورماسيون اللي اون ريلاسيون افيك لي زامبو وتحطوا في كتاب واحد اللي هو لو كود جينيرال دي زامبو اللي كيدار ليه لا ميزاجور كل عام كيدار لا ميزاجور. يعني لا فيسكاليتي غادي نبداو لكم ان شاء الله ب 2020 اون فوا غادي يكون دابا كاين لا بروجي ديال لا لوا دو فينونس بالنسبه ل 2021 اون فوا غادي يخرج ان شاء الله لا لوا دو فينونس 2021 غادي نحاولوا نديروا لا ميزاجور ونعطيو لي زانفورماسيون بالنسبه لحوايج اللي درت فيهم لي موديفيكاسيون. يعني باش تبع معنا هاد الكور ان شاء الله خاصك تابونا معنا في لاشين باش يوصلك ديما جديد ديال لي فيديو، حيت مازال بزاف ديال لي فيديو ان شاء الله غادي نحطو في هاد لاشين بارابور لا فيسكاليتي و بارابور لي زوتر ماتيير ان شاء الله. يعني حاول تابونا معنا في لاشين ودير داك الجرس باش توصلك نوتيفيكاسيون ان شاء الله اون فوا تحط لا فيديو. والحاجه الاخرى اللي هي مهمه بزاف هو تحاول تبارطاجي مع لي زامي ديالك، حيت ما كنقدروش نوصلوا انفورماسيون لو ماكسيموم ديال لي زيتيديون. يعني انت تعاونا في هذا لو با هذا، وحاول تبارطاجي مع لي زامي ديالك باش نحاولوا لو ماكسيموم بوسيبل بزاف ديال الناس يبروفيتاو من هذا الكور ان شاء الله. نتمنى انه يكون واحد الكور اللي هو كومبلي وغادي يكون فيه لي بارتي تيوريك باش نفهموا لا تيوري، واكيد غادي نركزوا بزاف على لي بارتي اللي هما براتيك اللي هما دي زيكزارسيس باش تفهم مزيان لا فيسكاليتي. دابا نعطيو لو بلان ديتايي بالنسبه لهذا لو كور ديالنا. اول حاجه كما قلت لكم في اول شابيتر ولا اول تيتر غادي نخدموا عليه هو لامبو سور لي سوسيتي. وفي كل امبو ان شاء الله غادي نديرو كور تيوري حتى كنكملوه وكنديرو ان شاء الله دي زيكزارسيس براتيك باش نفهموا مزيان داك لامبو. بالنسبه لامبو سور لي سوسيتي غيكون فيه 4 ديال لي شابيتر، وغادي ندوزو عاوتاني لا تيتر الثاني اللي هو يكون لامبو سور لو ريفوني، واخر حاجه اللي هي la TVA اللي هي la taxe sur la valeur ajoutée. نبداو بلامبو سور لي سوسيتي كما قلت لكم يكونوا فيه 4 ديال لي شابيتر. بروميير شابيتر غيكون فيه لو شون دابليكاسيون ديال ليس، يعني شنو هما الناس اللي خصهم ديجا يخلصوا هاد ليس وشنو هما الناس اللي اكزونوري اللي معفيين من انهم يخلصوا ليس. اللي كنقول الاشخاص يعني ماشي بالضروره يكون شخص فيزيك يعني بيرسون عادي، وملي كنقول شخص يعني يقدر يكون بيرسون فيزيك يقدر يكون بيرسون مورال اللي هي دي زانتربريز. دوزيام شابيتر اللي هو لا باز امبوزابل، اشنا هي ديك لا باز علاش كنحسب لامبو اللي هي في لو ريزولطا فيسكال غادي تعرفوا ان شاء الله كيفاش نحددوها. ابري ثالث حاجه اللي هي لا ليكيداسيون دو لامبو، يعني كيفاش نحسب لامبو شحال غادي تخلص. ابري غادي نشوفوا لي ديكلاراسيون كيفاش كيدار لو ريكوفرمون وكيفاش كيداروا لي ديكلاراسيون ديال هاد لامبو. بالنسبه للكود جينيرال ديزامبو اول تيتر فيه هو سميتو لامبو سور لي سوسيتي، وكاين من لارتيكل 1 حتى لارتيكل 19 كيتريتيو لينا هاد لامبو. فيه 19 ارتيكل كيهضروا لنا على لامبو سور لي سوسيتي. ابخي ان شاء الله غادي ندوزو لامبو سور لو ريفوني اللي هو لير. بالنسبه للكود جينيرال هاد لامبو عطا ليه من لارتيكل 20 حتى لارتيكل 86، يعني طاه هاد العدد ديال لي زارتيكل تقريبا اللي هو 66 ارتيكل. غادي نشوفوا حنا 5 ديال لي شابيتر. اول شابيتر غيكون دائما لو شون دابليكاسيون، اشنو هما الناس اللي ضروري خاصهم يخلصوا لير، اشنو هما الناس اللي معفيين من لير. ابري ندوزو
شابتر ثاني اللي هو لا باز امبوزابل لو ريفونو جلوبال، وغنتعرفوا اشنا هو لو ريفونو جلوبال، وغنتعرفوا كذلك شنو هما لي كاتيجوري اللي كاينين. يعني نديروا لا ديتيرميناسيون دو ريفونو نيت كاتيجوريال، يعني شاك كاتيجوري بروفيسيونيل سالاريال و اغريكول، يعني هذوك لي كاتيجوري كاملين غنشوفهم في هذا لو شابتر ان شاء الله. وكاتريامون غنشوفوا لا ليكيداسيون دو لامبو سور لو ريفونو، يعني كيفاش نحسبوا شحال غادي تخلص ليطا، شحال لامبو اللي غتخلص. واخر حاجه غنشوفوا لي ديكلاراسيون فيسكال اللي غنشوفوهم لا ريكوفرمون دو لامبو ان شاء الله. بالنسبه لاخر تيتر اللي هو لا تاكس سور لا فالور اجوتي، كاين فيه من لارتيكل 87 حتى 125، يعني فيه تقريبا عدد ديال لي زارتيكل غيكون شي تقريبا 40 ارتيكل، يعني غيكون فيه حتى هو 5 ديال لي شابيتر. غيكون فيه لو شون دابليكاسيون، اشنو هما لي بيرسون اللي خصهم يخلصوا تي في، شنو هما الناس اللي ما خصهمش يخلصوا تي في، شنو هما لي زوبجي اللي كنخلصوا عليهم تي في، وشنو هما لي برودوي اللي ما كنخلصوش عليهم لا تي في. ابخي ندوزو لا دوزيام شابيتر اللي هو لو ريغل داسيت اللي هو لا باز امبوزابل، علاش كيحسبوا لا تي في. غنشوفوا لي طو دو تاكس، شحال ديال لي طو اللي كاينين، لو طو نورمال 20% و لي طو ريدوي و لي طو سبيسيال. ابخي نشوفوا لو شابيتر 4 اللي هو ديدكسيون اي رومبورسمون دو لا تي في، شنو هما الحوايج اللي نقدر نديرو فيهم لا ديدكسيون، وشنو هما لي كا اللي نقدر يكون عندي واحد لو رومبورسمون دو لا تي في. ابخي لو شابيتر 5 غنشوفوا لو ريجيم دامبوزيسيون، شنو هو العدد ديال لي ريجيم دامبوزيسيون اللي كاينين، شنو هما لي كاركتيرستيك ديال شاك ريجيم دامبوزيسيون. وغيكون واحد شابيتر نيميرو 6 اللي هو لي زوبليغاسيون دي كونتريبيابل، اللي غيكون يحطوا فيه لي زانفورماسيون نورمالمون ما كيتحطوش في لو كور او نيفو ديال لو كور ديالكم، ولكن غيكون لي زانفورماسيون اللي غادي ينفعوكم ابخي. يعني ان شاء الله الكور ديال هذا العام بالنسبه لا فيسكاليتي 2020 غيتقسم على هذا الشكل، كيكونوا فيه 3 ديال لي تيتر، وكل تيتر غيكونوا فيه واحد العدد ديال لي شابيتر، يعني اللي كنهضر على هذا الشيء غيكونوا اكيد الحوايج اللي هما تيوريك، وغادي يكونوا دي زيكزيرسيس براتيك اللي غادي يعاونوكم انكم تفهموا هاد لا ماتيير. يعني حاول دير لو ماكسيموم بوسيبل، دير ابوني باش يوصلك ديما الجديد ديال لاشين. كما قلت لكم حاول تبارطاجي مع لي زامي ديالك. يعني كما قلت لكم لا باز اللي غنخدموا عليها باش نحطوا هاد لو كور اللي هو لو كور جينيرال دي زامبو، يعني نحاولوا نقراو مزيان ونخرجوا فيه العصير ونعطيوه لكم اكيد مع دي زوفراج اللي غيعاونونا باش نخرجوا لكم دي زيكزيرسيس. اول حاجه غادي نبداو بها هو لا تكنيك فيسكال. هاد لي تكنيك فيسكال غنحاول نديرهم في هاد لا فيديو باش حيت غادي ينفعوكم بزاف باش انكم تفهموا هاد لا ماتيير. بالنسبه لي زوتر لي فونكسيون دو لامبو، لي كاتيجوري دامبو، شنو الفرق من لامبو و طاكس، داكشي كامل زانفورماسيون غتلقاوهم في الكور ديال لانتروديكسيون بالنسبه ل 2018. ما بغيتش نعاود الكور، يعني نديرو لا ريبيتيسيون. غترجعوا لهداك لا فيديو غيكون لتحت وغتفرجوا فيه باش تعرفوا شنو هما لي رول ديال الفيسكاليتي، شنو هما لي تيب ديال لي تاكس، شنو هما الفرق ما بين لا تاكس و لامبو و لو رودفونس. غتلقاو داكشي كامل في داك لا فيديو. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هنا لي تكنيك فيسكال اللي كيتقسموا لاربعه ديال الحوايج. اول حاجه دائما كنشوفها لاحظتوها في لي شابيتر، كتكون دائما لو بروميير شابيتر اللي هو لو شون دابليكاسيون، يعني اشنو هما لي بيرسون فيزيك اي مورال كونسيرني بار هاد لامبو، يعني اشنو هما الناس اللي خاصهم ضروري يخلصوا داك لامبو، واشنو هما الناس اللي اكزونر، يعني الناس اللي معفيين انهم يخلصوا داك لامبو. ولا او نيفو لا تي في اشنو هما لي برودوي اللي كنخلصوا عليهم لا تي في، واشنو هما لي برودوي اللي هما اكزونوري من اننا نخلصوا عليهم لا تي في، واشنو هما لي اور شون دابليكاسيون. يعني هادشي كامل غادي نشوفوا في هاد لي شابيتر اللي غيكون فيهم لو شون دابليكاسيون، يعني شنو هما لي بيرسون اللي كونسيرني بار داك لامبو. هادي اول حاجه، هادي بروميير تكنيك، يعني نعرفوا شكون اللي خاص يخلص لامبو وشكون اللي معفي من داك لامبو. ثاني حاجه اللي هو لاسيت، اللي كنهضروا على لاسيت هي لا باز امبوزابل، يعني هي ديك لا باز اللي كنخدم عليها باش اني نخرج لامبو. باغ اكزومبل في لامبو سور لي سوسيتي اشنا هو لا باز اللي هي لو ريزولتا فيسكال. ابخي ان شاء الله نشوفوا في الكور ان لو ريزولتا فيسكال هي لو ريزولتا كونطابل، كندير عليها دي تريتمون باش اني تعطيني لو ريزولتا فيسكال اللي كنطبق عليها واحد لوطو باش نعرف شحال غادي نخلص ديال لامبو. هاد انني نطبق عليها واحد لوطو كيتسمى لا ليكيداسيون، يعني الحساب لو كالكول دو لا سوم دو par le contribuable sur la base de l'assiette. يعني اللي كنحدد داك لا باز امبوزابل كنابليكي عليه واحد لامبو باش انني نقدر نخرج شحال غادي نخلص ليطا. و
ملي كنعرف شحال نخلص ليطا كتجي لا ديرنيير ايتاب اللي هي لو ريكوفرمون، يعني هي لونسوم ديال لي تكنيك لي ديمارش اللي كنقدر نخلص داك لامبو ليطا. يعني كاين هنا 4 ديال الحوايج، كاين لو شون دابليكاسيون، كاين لاسيت، كاين لا ليكيداسيون دو لامبو، وكاين لو ريكوفرمون دو لامبو. قلنا لاسيت خاصنا نعرفوا شنو هما الناس اللي اكزونيري وشنو هما الناس اللي امبوزابل، يعني شكون اللي يخلص هاد لامبو وشكون ما يجيش يخلص. لنفترض انا غادي نخلص داك لامبو سور لي سوسيتي، انا واحد لا سوسيتي اللي هي امبوزابل وخاصني نخلص داك لامبو، خاصني نحدد لاسيت ديالي، يعني خاصني نحدد لا باز امبوزابل. شنو هي لا باز؟ شنو هي داك لو مونطو اللي غادي نخلص عليه لامبو. انا كنمشيو كنحسبوا لاسيت دو لامبو. ملي كنكون عارف انا لاسيت دو لامبو كنجيبها كنابليكي عليها لي طو اللي كاينين اون فيغور. كنابليكي مثلا عليه لو طو ديال 30% ولا 20%، كتعطيني واحد لامبو. يعني هذيك فاش كنحسب داك لامبو كتسمى لا ليكيداسيون دو لامبو. دابا انا عارف شنو غادي نخلص، يعني ديك الفلوس خاصني نعطيها للدوله. ديك لا ميثود باش غادي نخلصها للدوله، حيت ما كاينش ان سول ميثود باش اني نخلص لامبو، كاين بليزيور ميثود و بليزيور تكنيك. هذوك لي تكنيك اللي كنستعملوهم باش انا نخلص داك لامبو كتسمى لو ريكوفرمون دو لامبو. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي يكون اول فيديو بالنسبه لياس. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون سهله، كما قلت لكم حاولوا لو ماكسيموم تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش نحاولوا نوصلوا هذا الميساج لو ماكسيموم ديال لي زيتيديون. و بون كوراج، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. بون كوراج، الله يعاونكم.